قال عن الجريري عن سعيد الجريري عن أبي العلاء، وأبو العلاء يزيد بن عبد الله بن الشخير، يزيد ابن عبد الله ابن الشخير، ثقة أخرج له الجماعة، وله أخوان تابعيان قليلان، مطرف بن عبد الله وهانئ ابن عبد الله، مطرف بن عبد الله وهانئ ابن عبد الله. ويزيد الظاهر أنه ولد في زمن أبي بكر، في زمن أبي بكر يزيد، فلا يصح ما ذكره بعضهم أنه صحابي كما فعل ذلك أبو موسى المديني، عده في الصحابة، وليس هذا بصواب. الصواب أنه ولد في زمن الصديق رضي الله عنه. وأخوه مطرف إمام مشهور، مطرف بن عبد الله أخوه له كلمة عظيمة والله، يقول: عقول الناس على قدر زمانهم، عقول الناس على قدر زمانهم. ما أحسنها من كلمة، لأنك تتأملها فتجد أن الواقع يدل على ذلك. عقول الناس على قدر زمانهم. ويزيد بن عبد الله أبوه عبد الله بن الشخير صحابي، أبوه عبد الله بن الشخير راوي حديث ماذا؟ رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فإذا لصدره أزيز كأزيز المرجل. راويه عبد الله بن الشخير، والد يزيد ووالد مطرف ووالد هانئ. ويزيد بن عبد الله الشخير ذكر غير واحد في ترجمته، قالوا كان يقرأ في المصحف حتى يغشى عليه، يقرأ في المصحف حتى يغشى عليه من كثرة محبته للقرآن ورغبته في تلاوة القرآن، يقرأ القرآن حتى يغشى عليه. اليوم الواحد منا يلعب بالجوال حتى ينوم، ليس كذلك؟ هذا حال أكثرنا، يلعب بالجوال ولا ماسك الجوال إلى أن ينوم، إلى أن ماذا؟ يتعب ويكل. لكن أولئك انظر إلى الفارق، نسأل الله السلامة والعافية.